معكم عصام aka Orchids et voilà mon interview avec Blaze. En fait انا الباركور ديالي كان شويه في شكل باسكو بديت من الجيتار فاش كانت عندي 14 ans كان واحد الكوزان عندي تلعب الجيتار وعجبني انا داكشي وبقيت مع مالي نطار خاصني جيتار ابخي بديت نلعب الجيتار وبديت نتعلم شويه بشويه ابخي فاش مشيت لي زيتازوني من بعد فاش سكنت في لي زيتازوني بديت ان جروب ديال الروك هكا تنلعبوا الجيتار وتنكومبوزيو ابخي بغينا نسجلوا دونك فاش بغينا نسجلوا en fait on a commencé à apprendre كيفاش نستعملوا لي لوجيسيال باش نسجلوا لا ميوزيك ديالنا وفي هذاك لو بروسيسوس جي رياليزي بلي راه شحال من حاجه نقدر نديرها بوحدي مثلا لا باتري ما محتاجش انا ان باتور معايا وما محتاجش ان باسيست ما محتاج لي ميوزيسيان اخرين وتبدا تو رياليز بلي راه en fait فاش تميتريزي لي لوجيسيال تقدر تخدم الموسيقى ديالك بوحدك دونك بديت نتعلم لي لوجيسيال شويه وبدينا نتعلم شويه الهاردوير ديال السامبلور القدام لي ام بي سي دي تروك كوم سا ما باش بديت في الاول وابخي خديت واحد لوجيسيال سميتو ايبلتون هو اللي دابا تنخدم به دوبي ديك الوقيته انا لي بارون ديالي كلهم الهوايات اللي كاينين صبروا معايا فيهم فاش كنت عندي 7 بغيت ندير الكاراتيه من بعد بغيت ندير الكيك بوكسينغ والتنس والكره وكل شيء والجيتار فاش قال لي كانوا باغيين ندير البيانو بوندون تري لونطون في الصغر ديالي والو ومنين جات من عندي او كونترير هما مساكن منين جيت انا قلت لهم بغيت نتعلم جيتار بحال الكوزان ديالي وهادي مساكن كانوا معايا قال لي سي ان انسترومون مزيان وهادي دونك عاونوني هي باش خديت الجيتار الاولى ديالي من اكادير اون فيت كان عندي لافونتاج هي كنطلع سور سين مع جروب دو روك واخا عندي الصوت غير نسا اون فيت جو مي با بوركو علاش درتها مي بون كنت غنيت الا ربحتي هذاك الخوف ديال تغني سور سين اي حاجه تقدر ديرها سور سين et donc après فاش دخلت لا ميوزيك الكترونيك تولي لو تروك اللي مهم هو تكون ميتريزي الماتيريال ديالك تكون طالع سور سين كونفيون بلي راه الماتيريال ديالك تو لو ميتريز لي مورسو ديالك تعرف كيفاش تختارهم تعرف كيفاش دير الخدمه ديالك اون فوا تتربح ديك لا كونفيونس تطلع سور سين بحال تولي بحال دارك بحال تلعب مع الدراري صحابك بحال عاديه تتولي عاديه فكاينين بزاف ديال الناس ان فيت تيفاريو من فاز لفاز انا فاش بديت لا ميوزيك الكترونيك لي انفلونس ديالي كانوا بلوس داون تيمبو دي تروك ان بو بلوس جور بونوبو ولا بلاك هيد ولا شويه ديال الهيب هوب دكتور دري شويه ديال اريكا بادو دي تروك بلوس سولفول بلوس تقال شويه وفور ا ميزور وليت نبغي ندخل لي ميوزيك تراديسيونيل في الموسيقى ديالي دونك من بعد وليت نسمع ان فيت لي تروك كاملين كنت سمعتهم في الصغر ديالي بحال الناس الغيوان تو سا هادوك شي تروك في الصغر ديالي تنقول انا بغيت الموسيقى برانيه سي تروك جي ريديكوفير من بعد حتى كبرت شويه اي سي هذيك لو جور دو ميوزيك هو تيخلاني نميلونجي اونتر الميوزيك الكترونيك دانسانت ماشي مجهده بزاف اي دي ميوزيك تراديسيونيل لا ديال المغرب لا ديال الموين اوريون لا ديال لوروب دو ليست تعجبني الموسيقى ديالها بزاف ولا لازي اوسي Et donc après, dit elle mélanger un peu les deux genres. Donc il y a بزاف ديال الناس qui font هاد ستيل mais voilà donc هذا هو الكرينو ديالي في هاد الوقيته. الاولى الصراحه هي فاش فهمت باللي راه ما محتاجش الماتيريال بزاف باش تافونسي سورتو في لا ميوزيك الكترونيك باسكو علاش ديموكراتيزا دابا الهيب هوب وعلاش ديموكراتيزات الاي دي ام باسكو ولاو اسكون ابل بيدروم بروديوسرز اللي هو تيكون مريح لو ميك تيكون في البيت ديالو وتخدم على الموسيقى وتي افونسي بحال هكاك دونك المحطه الاولى اللي فهمتها هي انه في الاول انا كنت نخدم فاش كنت في امريكا كنت نقرا وكنت نخدم دي زور اكسترا باش نحاول ناخذ ان سامبلور ولا باش ناخذ شي انسترومون ولا باش ناخذ غير دي تروك بازيك وتترياليزي بلي ان فيت تا با بوزوان د هذوك الماتيريال بزاف تقدر تاخذ غير بزاف ديال الناس بداو بحال هكا تبدا بلوجيسيال مكراكي بلوجيسيال بحال بنادم كاملين تبدا بلوجيسيال سي فري هو اللي نورمالمون تيسوا $1000 ولا شوف شحال انت تقدر تاخذ اون فيرسيون اللي مكراكيه وتيدورود واحد لصاحبي دوز لي اون كوبي ديال ايبلتون الاولى ديالي ما كنتش شريتها وبديت وبشويه بديت نتعلم Se trouve que أنا عندي la chance ou le privilège d'avoir côtoyé الناس اللي قراو معايا أنا فاش كنت صغير et parmi eux واحد الولد سميتو نبيل سكيلي سي واحد لو بيرسوناج مانيفيك ومن لي زامي اللي عزاز عليا بزاف et donc هو قال لي راه جو سوي امبليكي في سون فيستيفال وكنت سمعت به العام اللي فات ولكن ما كنتش في مراكش
وقال لي فوالا راه سي سا تجي باش تلعب معنا في سان فيستيفال. وما يكفليك ان بو لو كونسيبت وما يكفليك بلي راه سي ان فيستيفال ديال لي جون ديال هنايا وديستيني للمغاربه ماشي بحال دي فيستيفال اخرين تيكونوا سورتو للبراني. انا عجبتني هذه الفكره هذه ديال تلعب بوغ ولاد البلاد دي جون اللي تا هما باغيين يطلعوا باغيين يبروغريسيو. وفاش قال لي قلت له مرحبا وعجبني الحال بزاف وسيتي تري سامبا هادشي اللي كان. دابا اون سو مومون خدام على او بي ديالي في دي مورسو ديالي اللي خدام عليهم دوبي واحد 3 4 5 موا دابا. وابخي تنفكر ندير بوتيت دي بارتناريا ولا دي فيتشرينغ مع دي ارتيست لوكو سوا اللي تيديروا في شويه في الشعبي ولا اللي تيغنيو مثلا. دونك دابا تنشوف عندي نبيل تعرف باغ اكزومبل مهدي الناسولي. جيم بوكو سكو مهدي الناسولي في جيمغي انورمون نخدم معاه ولكن تا هو راه تورني انترناسيونال تبارك الله عليه يترافاي انورمون. دونك تا هو تنحاول نتمنى الا لقى غير شي 2 ولا 3 نريح معاه في الاستوديو نسجلوا شويه. اي فوالا دونك لو بوت نخدم شويه مع دي ارتيست هنايا وندير انا نكومبيني داكشي مع لاصوص ديالي وندير شي حاجه اللي تعجب الناس. لي جون اللي نقول لهم دابا هما الموسيقى. في الاول الا كنتي نتايا تبغي الموسيقى سي هذه هي الحقيقه ديال لا سيتوياسيون اللي كاينه دابا. سكو الموسيقى بغيتي ولا كرهتي خاصك تبداها هوايه. ما عمرك ما غادي دو جور لون دومان غادي تطلع وغادي تولي تطلع تتعمر دي سين ولا تدير دي فيستيفال ولا هذيك. الموسيقى خاصك تخليها باسكو تحبها باسكو تبغي الموسيقى. اون فوا تبروغريسي وتحس براسك تعلمتي وتحسنتي عاد ابخي تقدر تبروغريسي تطلع لا سين وتحاول ديفلوبي لي كونتاكت ديالك وداكشي. دونك انا تنقول ديجا خدم على لا كولتور ديالك ديال ما كانش عندك اون كولتور ديالك نتايا مزيان لا في القرايه لا لي زيتود هذوك سي سوبر امبورطون. و لا بلوبار دي زارتيست تيكونوا مزيانين تلقاهم عندهم ان تري بون باجاج كولتوريل اي سميتو اي اكاديميك لا في القرايه ولا في غير في لا كولتور جينيرال ديالهم. انا تنقول دير قرايتك بروغريسي في قرايتك ميتريزي لي دومين ديال القرايه ديالك. اي حاجه غادي تعلم لها في المدرسه دون فاسون دون اوتر غادي تعاونك في لا كارير ديالك في الموسيقى.